يلا مفيش منبر مفيش منبر توصل له بعدك يا
خلي شعرها ما ضيعت وين؟ ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيك هلا يا بعد روحي اشرب طبيعي النهايه اشرب طبيعي النهايه ركن يا زين ركن يا زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي
طبيعي. سكتة والله سكتة. تمشيني ما حكيت يا ولد. دير بالك وكم على اليمين.
دير بالك وكان عندي خير علي بس
وين بعد من اليوم؟ ثلاثة ايه وين بعد؟ ما فيش منبر ها؟ ما فيش منبر لو صور لو بعدك شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو.
جدار اه هات الصور هاي خلينا نصور لا نصور لا مو حتى كثير هو اللي يخش لا مسلمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا
محمد؟ ما طلعت الضابط الجزائري؟ خلي شعرها حتى لا سيارة نادر أي يوم مرات وين؟ ماشي دخل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي الغاية اشرب طبيعي الغاية ركن يا زين ركن يا زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا بالغاية طبيعي طبيعي مشيني ما حكيت وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلونك نبيل؟ ما ثاني كنا نبيل؟ بالنسبه للبقره هلا وين احنا؟ طبيعي
عمو دير بالك وقف على اليمين. خير